رح نعمل سمكة مشوية حارة بالفرن ولا أطيب من هيك. أنا جايبة سمكة وزنها تقريبا 2 كيلو 300 جرام، بعمل فيها شرحات طولية بالسمكة، بنقلبها من الجهة التانية وبنعمل فيها نفس الشرحات اللي عملناها. بنرش عليها الملح، بنملحها كويس، بنملحها كمان من جوا، بنقلبها على الجهة التانية كمان نفس الشي بنملحها، بنحط الفلفل الأسود نفس الطريقة. بنبلش نعمل بالحشوة اللي رح نحشيها فيها. بنجيب كزبرة، توم مفروم، فلفل حار مفروم، معلقة زيت زيتون، معلقة فلفل أسود، معلقة فلفل أحمر حار، معلقة ملح حسب الرغبة. بنخلط المكونات مع بعض، بنحط بالصينية زيت قلي، بنحط السمكة في الصينية، بنرش فوقها ليمون، بنبلش نحشيها من جوا، بنزينها بشرحات الليمون، وبندخلها الفرن ل 45 دقيقة تقريباً.